وانا بحب الدعاء اللي انا هقوله لحضراتكم ده، انك تقول لي مولاك يا ربي يا دائم الفضل على فقيرك ومسكينك، هذا يوم عرفة وعبدك يرجو منك أن تعرفه عليك معرفة ترفع بها حجبه فتكتب على قلبه بحروف من جمالك أنك قبلته في ديوان أهل رضاك ورضوانك وعطفك وحنانك، فجبرت خاطره بوعدك له بأنك ستسكنه في حضرة قربك، فلا تطرده ولا تبعده بل تسعده بدوام نظرك، بل تسعده بدوام نظرك ومددك لفؤاده الزائد اعترافا بجميل جودك وكرمك وودك. اللهم اجعل عرفات يوم ميلاد قلبي في حضرة رضاك. اللهم اجعل عرفات يوم ميلاد قلبي في حضرة رضاك. اللهم اجعل عرفات يوم ميلاد قلبي في حضرة رضاك.